Là, je suis malade, j'ai une gastroentérite. Ça fait 2 jours que ça n'allait pas vraiment. ومن البارح الليل القبيله كنت كنموت. درت تيست كوفيد بي سي ار نيجاتيف الحمد لله باش نحيد الشك. اي ميرسي لصحاباتي الطبيبات اللي وقفوا معايا، ميرسي الاسماء اللي وقفت معايا اوسي، ميرسي انفينيمون. دونك جي كومونسي التريتمون للشيا. تخيلوا معايا راه والله التلفازه ما كنقدر نتفرج فيها تيلمون لينيرجي الي ا موان 20. سي تري غار نشكي لكم بالمرض باسكو سي تري كرويل. مازال ما فهمت والو. مراكش واكادير لا، الناس كازا ما يخرجوا ما يدخلوا سوف اللي عندهم الخدمه ايتو زعما سوف اوتوريزاسيون. الحمامات يسدو، سال دو سبور اللي مسدودين اللي مشتو اللي فيرمي يسدو، والناس اللي في هاد لي سيكتور اش يديروا ينتحروا. والله تا قلبي غم عليا. توضيح بسيط. Avec tout ce que j'ai vécu, ce que j'ai subi comme dolm, comme sben, comme mal pendant des années, قلبي قصاح على بزاف د الحوايج. ملي كنشوف بنادم امبيسيو باغي يخدم، عنده دي زونغاجمون، عنده دي شارج، عنده اون تريت، عنده دي زونفون، و on lui ligote les mains بقرار بحال هذا، ça me fait vraiment mal. ما غيحس بهادشي اللي كنقول غير اللي فايت واكلها فينانسيرمون مزيان، فايت مرض وكان اوبليجي يحبس الخدمه. Je me rappelle une fois جاني un lumbago où la situation financière ديالي كانت très difficile. الطبيب خاصك الغوبو توتال. بعدا واش عندك الاختيار؟ ne peut pas bouger. un lumbago la douleur كتقتل، ما غتقدريش شي غير باش تدوري عنقك. tu ne peux pas. تخيلوا معايا دابا الطيابات كي غيديروا الناس اللي في لي سال دو سبور، لي كوتش، لي باترون. بعد انا كنعرف دي ديزين دو باترون باعوا دي بيان باش قدروا يخلصوا يتعاونوا مع لي زومبلويي ديالهم. جوسكا كون لا لا، زعما انا فريمون اناشد السلطات اعيدوا النظر. ايوا هاد لي زيفور هادو وهاد الانرجي وهاد لو طون كيل كونساكر في الاجتماعات ديالهم يلقاو حلول باش ينظموا مراكز التلقيح. حيت انا وصلوني شي فيديوهات ما كتعرفوش واش غتشبعوا بكا ولا تندبوا ولا تضحكوا، حيتاش بنادم ما فاهمش. واخا ما تكونش فيك كوفيد تمشي تجيبيه حيت ما يوصلكش النوبه ديالك، غتمشي تجيبي كورونا تدخلي لداركم وتعادي فاميلتك كامله وصافي. هذا هو الفيلم. Moi, je pense que l'énergie et le temps qu'il consacre à trouver des solutions qui n'arrangent personne, ben en tout cas ça n'arrange pas الناس المضطرين، يلقاو حلول اخرى لتنظيم مراكز التلقيح، بلوس دو التوعيه في الراديو في التلفازه، لان بنادم بزاف ما واعيش. واحد الحقيقه ملي كنت في اوزود راك شنو كدير شخصيه ربيعه، منها ديغيزمون، منها باش حتى واحد ما يعرفني، وتا انا المهم نبدل شويه الجو ترونكيلمون. والله العظيم اخوتي ما كاينش الماسك، الناس ما دايرينوش. ملي كنقولك الناس ما دايرينوش بالالاف لي فيزيتور دو لا ريجيون، ناس بسيطين، واحد لا كلاس سوسيال اللي مضاربين مع الزمان ومع الوقت. والله ما كاين لو ماسك. نورمالمون يخرجوا زعما il faut continuer التوعيه في هاد لي فيلاج، في لي باتلان، في partout. انا je pense qu'il faut consacrer plus de travail dans ce sens. ماشي يحبسوا على الناس الخدمه ديالهم باب الرزق كي غيديروا. والله الا سدوا المسابيح ولي ريستورون يسدوا مع التسعود، دوك مالين السناكات والبيتزاريات، والناس اللي مشاو للمدينه الاخرى باش يفاجيو شويه على الظروف اللي دازت. باللي قسم الله كاين اللي مشى عند نسابو، كاين اللي مشى عند لا فاميا باش يبدلوا الجو. 9 الليل موا دوت لي فاكونس. لا في الصراحه انا شونجي دافي، اون فو بلو. سي اون بلاغ. بور فينير هاد لو سوجي لي زامي، للاسف
مازال بزاف ديال لي ديريجون ما فهموش بان الحل الوحيد بور سوفي لو ماروك في هاد لي جينيراسيون افونيغ هو انفستيغ في التربيه والتوعيه. ما كاينش شي حل واحد اخر بور سوفي لو بوبل ماروكان. انا كنسافر وكنشوف لي فيلاج وكنشوف المدن الصغار وكنشوف العجب، وانتم عارفين بحكم خدمه الليل والنهار جوبسيرف انورمي. الشعب المغربي خاصو التوعيه وكوتيديان، خاص دي لوا بزاف د الحوايج، خاص الامور تطير، خاص الامور تبدل. سي اون اورجونس سي اون فو افوار واحد المغرب زوين دون 20 طون دون 30 طون. الا بقينا غادي دابا هادشي اللي حنا غادي ندير دابا سي لا كاتاستروف كوم سي اوجوردي لو كان. للاسف كتعمم لان كتلقى بنادم قاري وعنده دبلومات كيدير سطوريات هو صايق، كتلقاي بنادم قاري وعنده دبلومات ولادو ما دايرش لهم السمطه في الطوموبيل اللور حق لا غير المدينه لا. ولكن هذه ثاني مسؤوليه ديال السلطات، حيت بنادم الا كان ما كيخافش على ولادو اسي ما واعيش اسي، الدوله كتكمل التوعيه. بغاف هذا مثال بسيط وبس. بنادم يبول في الزنقه يدفل يلوحوا الزبل باغتو، ما يحترموش عمال النظافه وما يحترموش لو فوازيناج وما يحترموش الشارع العام. فين هو غادي؟ فين هو غادي؟ المهم كنتمنى هاد الانتخابات الجايه غنقدروا نصوتوا على دي جون اللي غيكون عندهم ان بروغرام اللي غنقدروا نبدلوا به بوكو دو شوز. انا دايره النيه والله الا شو اوبتيميست، حيت كاين لو بوتونسييل، كاين ما يدار، كاينه الخدمه. اللي باغي يخدم البلاد عنده فين يبين، خاص غير المعقول، خاص المعقول. يا ربي بلادنا زينه والله الا خاص غير بنادم يتقاد. On a un pays extraordinairement beau. On a un roi من أطيب خلق الله. زعما par amour à ce royaume. On doit avancer. La main dans la main, les dirigeants, le peuple.